Moi, j'ai fini mes courses. Je vais rentrer. كيما لوزي كاينين وحيد, je sais pas. عرفت كاينه واحدة عامله واحد القناة تاعها عندها 14 abonnés, donc جات دارت لي commentaire, قالت لي تروحي لجهنم. انا ما فهمتش pourquoi قالت لي تروحي لجهنم. Salut محمود دحمان مهدي. Je comprends pas. لكن القناة تاعك ما حبش تمشي, c'est que الناس ما لقاوش حاجة يعني intéressante pour qu'ils s'abonnent à toi. والله قلبك مش مليح, تنافقي في الناس, c'est pour ça الناس ما حبوش يجيو يابونيو عندك. Donc انايا كي تجي تقولي لي تروح لجهنم, واش قاعدة ندير؟ واش دخلك انت؟ انا رايحة لجهنم وانت واش دخلك في ال live تاعي باش تقولي لي احي تروحي لجهنم؟ Donc مادامك داخله في ال live تاعي وعم بالك ندير في حوايج حرام, يعني بالنسبة ليك انت, انا pour moi مانيش قاعدة ندير في حوايج حرام. ولا كان جاك الشيء هذا حرام انتيا, donc كي تدخلي معايا جهنم, واش نقول لك؟ و bisous وكمية لوزي من الفوق. واني نسيت كي دخلت ال magasin ديك, je vais retourner ال magasin ديك اللي فيلميت لكم البارح. نسيت باش نفيلمي السوا نسيت, عديت ال rayon وماشي اني دوك نفيلميها لكم الدراري باش تشوفوها, d'accord؟ Après نفيلمي لكم des poupées et tout. طلعوا هيا نعطيكم شوي غرونوبل. هيا bisous. يا le tram ناس غرونوبل. Ça, c'est un grand cours. Je crois que c'est le deuxième cours qui existe en France. Le plus grand. Cours Jean Jaurès. Franchement, il est grand. Hein. Voilà. Chaque jour نعطيكم شوية منين نخرج نعطيكم شوية. اليوم رحت قضيت شوية خضرة وشريت واحد القنادر شوية تاع الصيف قصاري. انا ما نحبش طويل parce que انا مش متعقده نفسيا في حياتي باش نلبس طويل. وانا مش بشرى عقبي نقول لكم بنت فاميله ومن بعد راح يلقوني في les lives قاعدة نهز فيه بالدراهم. انا الحمد لله خارجه قدام ربي عرياني يكسيكم وما نهزش فيه بالدراهم. انا نخرج par amour. انا نهار ندير لكم فيديو ندير لكم تحب وبصح هذاك الفيلم هذاك اللي قلت لكم ندير لكم يعني هذاك cadeau من عندي كي تخرج تطلعوني للف هذاك يعني pour نشوف اي متبرع comme ça نديرو معاه, c'est tout, باش تشوفوا يعني كيفاه نخدم, c'est tout. Voilà هذا واش راح نقول لكم. Voilà voilà راني في غرونوبل. Voilà j'aime trop cette ville, والله. J'ai grandi ici, dans Rennes. أنا نتكيف والله. ما بقاش يهمني الناس اللي يسبوني كيما هذه اللي سبتني, والله ما عم بالي بها انا. كاين الحانوت تاع التونسي هذا. راني رايحة vers la Capuche. هادي la Capuche. Je sais pas, Macron il va parler ce soir, le président تاعنا. Des fois on va être confiné encore. Confiné. Je sais pas, pour 3 semaines peut-être. الله أعلم. أو l'hôtel Mercure. تشوفوا فيه ولا لا؟ التليفون. الطريقة هذه واش نقول لكم، حي حي قداه مرة نجي نروح من البار رايحة للدار تاعي، تعرف بالسيف لنسوق. واحد النهار نكت لي، اش نقول لكم في الطريق هذه، نقول لكم نكت كاع جرحت كاع les voitures الطريق كاملة، ما ضويتش، كنت سكرانه بزاف. ربي يسمح لي برك. bon يسمح لنا ان شاء الله، يسمح لنا كاع اللي غلط في حياته يسمح له. mais انا par rapport واش يديروا هذوك تاع اللي لاعبين بنات فاميلا، هما قحاب حاشا بنات فاميلا، يعني ما درت والو يعني قدامهم. voilà لا عادوا يروحوا ينيكوا في بزوز في ثلاثة مع بعضهم ويحسبوا روحهم ربيع العدوية كما هذه سبندي. يعني واش راح نقول لك اختي، يعني تركبي فوق منه quoi وتلحسيهولي، تلحسيها لي، فهمتي؟ si t'es pas contente تلحسيها لي. voilà واش راح نقول لك، c'est tout. راح نقول لك ربي يهديك، راك ما تتهدايش، منافقه. شوفوا ديك الترمي اللي عندهم، شوف شو هنا عندنا السلعة هنا و normal حنايا واحد ما يدراكي واحد. شوف la remise هنا عندنا هادي وين كاين القش، قش occasion يشريو الناس منها. واحد كيما نقولوا يكون عنده القش تو ما يلبسوش وزايد عليه ولا حاجة ولا يبدل، يجيب ال sac تاعو يحطو لهنايا. donc الناس اللي ما عندهمش ماشي يمدوا القش، يجيو يشريو القش pas cher، يشريو 1 اورو، 50 سنتيم، 2 euros. Au fait, ça dépend. Tu fais quoi? Je lui donner ça. Ah. Pour? Il a besoin. De quoi? Ah, d'accord. Ouais. Alors, je compte نهضر. Bon, il y a un ami, on va lui donner quelque chose. يا والسلعة عندكم واعرة. دارك السلعة ما شفتو والو. سناو معايا انايا، انا معايا انايا. شوفوا مكره في العديان اللي قاعدين ينافقوا فيكم، وخا جينا لها بنات فاميلا، حاشا بنات الفاميلا ديما نقولها، قاحيب من الكبار مقطرين ويلعبوها بنات فاميلا. انا نخرج لهم عدوه تاعهم هنا في اليوتيوب هادي، نخرج لهم القلب تاعهم. واش لابسه؟ لابسه robe c'est tout transparente يعني normalement. شي كيفاه oui la fripe oui. غيناس oui. Bonjour سمسو، سمحولي ما كنتش نقرا في ال message. De rien, de rien. Normal فلاح، merci pour la visite de Grenoble. De rien. سلعة كبيرة وخطيرة رمزي راك هنايا. وكل ساعة ندير لكم شوية من غرونوبل et tout، comme ça تشوفوا غرونوبل ça ressemble à quoi. Après نروح في les autres villes et tout. يا جاتنا الكورونا فيروس هذه هبلتنا. Sinon ما فندير des soirées في les bars، في les boîtes de nuit كي نخرج tout ça، تعقبوا des bonnes soirées معايا تضحكوا tout. C'est dommage, c'est confinement, الكورونا فيروس هبلتنا ça fait presque un an et demi. Et ولينا عايشين ب les masques حشاكم كيما دوك الكلاب حشاكم. والله c'est notre vie. حنا الحياة هذه déjà من اساسو حنا مانيش متعودين نعيشوا الحياة هذه، ولينا كي شغل des animaux الله يستر والله. وما عبناش كيف تكمل l'histoire هذه، حنا عايشين وخلاص. حنا comment on va faire maintenant؟ نعقبوها غير ضحك c'est tout، تمسخير et puis c'est tout، ما نزيدوش على رواحنا. Parce que un jour نسمع واحد قتل روحو suicide، الاخر ما نعرفش هو الاخر. Non انا نقول لكم صح عقبوها غير ضحك، واللي يصلي يصلي يدعي لنا معاها. صلي، واللي يحب يصلي يصلي، اللي يروح يشرب يشرب، اللي يروح يتكشون يتكشون، يشرب كاشيات، اللي يروح يكمل كيما لوزي يكمل، وربي يسهل على كل واحد. وما تقول ما تشوفوش واحد كيما نقولوا لعبه frère musulman، حاشا les frères musulmans، وهذاك يروح للجامع ماشي هو ويقول لك احنا انا رايح للجنة ماشي هو. نقول لكم هذاك الشيء غير كوت مسخير. انا نقول لكم صح، حاشا يعني اللي راه في الدين vraiment، ما نهضرش على الناس الكل. شفت واحد la vidéo، والله je suis restée choquée. Pourquoi؟ Parce que شفت واحد دخل الجامع، imaginez، الناس قاعدين يصليو وهو دخل، او l'ex-mari تاعي كان يسكن هناك، عرفتو في البلاصة هذه كي كنا نعشقوا في بعضنا. Ce soir اما قالوا لي حكينا كيف عرفتيه. Ce soir ولا demain نحكي لكم كيف عرفتو. تو كنا في واحد العلاقة شوية هكا عن بالكم love love. Bon، قلت لكم la vidéo هذيك والله حرديتو. شفت واحد الراجل، الناس قاعدين يصليو وهو دخل الجامع، الجامع، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا ما بين مسلمين، ما بين كفار، ما بين يهود، ما بين، انا نعرف اليهود ما يديروش كيما هك في l'église تاعهم، ما يديروش كيما هك. المسيحيين ما يديروش كيما هك. ما فهمش انا والله، ما عرفت انا la race هذه ما عرفتش منين خرجت. شوفوا وين توصلنا حتى نولي نسميو la race. واش كاين la race؟ هي les animaux. واش والله توصلنا في واحد الوقت incroyable. المهم ما علينا، هذاك السيد هذاك شفتو دخل الجامع، الناس قاعدين يصليو، هما نحاو les vestes تاعهم، ضرب لهم les portefeuilles تاعهم، ضرب لهم les baskets تاعهم. Voilà، l'histoire هذه صرات في البلاد، ما صراتش لهنايا. Voilà، هنايا ما franchement حاشا، يعني حاشا الناس، يعني ما نقولش كلها، يعني يعدوا يديروا في واحد الحوايج incroyables والله، يعني هي مخربده partout. بصح الشيء هذا والله ما شفتو في فرنسا، حق ربي ما شفتو في فرنسا. Pourtant انا مش عايشه مع القور وعايشة مع اليهود وعايشة مع الرطس اللي كاين كل ça existe au monde، يعني بصح الشيء هذا راني ما شفتوش انا في فرنسا يا ناس. لا اله الا الله محمد رسول الله. واش راح نقول؟ وربي يهدي عباده. وكاميا لوزي من فوق مكره في هذيك اللي عندها القناة تاع 14 personnes عندها، جاية تسب فيا انايا. هذه كل غيره حزتني، ما نعرف على حزتني. روحي وري صوتك، دوك يجيو كل يابونيو عندك، هاي دوك يجيو كل يجيو ابونيو عندك. ما توري صوتك واحد ما يجي abonner عندك. نقول لك لا لا، لكن يعني ما فهمتيش comment ça marche اليوتيوب. اليوتيوب شوفي، الناس هم يعرفوا، ils sont pas des cons، يعرفوا الانسان اللي يقدروا يضحكوا معاه والقلب تاعو حنين، يعرفوا واحد قلبه مليح وكلش، ويعرفوا هذاك المنافق اللي ينافقهم. كيما واحدة مديره واحد القناه، هذيك المرة كلاشات ريبيكا، ريبيكا ما نعرفش هو، وريبيكا طيح، وريبيكا دارت، وريبيكا ما نعرفش كل اللي هي ما دارتش. هذه كل باش تشنع بريبيكا. خرجت تقول لهم je sais pas moi تاع واحد القناة تاعها، انا خرجت لهنايا ندير زعما الحجاب. لا او كاين واحد يعيطوا لي في السناب شات، مديره الحجاب وتنعد في t'imagines، تنعد في كيفاه نماكيو، وتنعد واش تنعد تانك الماكياج. Est-ce que الماكياج كاين في الحجاب يا واحد القحبه، يا واحد الرخيصه؟ كان قاعدة تصلي، pourquoi تنعتيلهم كيف يلقطوا حوايجك؟ الحوايج حرام normalement كي تلقطيهم، كي نوليو vraiment في الدين تاع الاسلام vraiment. وتنعتلهم وسوف اغسل زهريه اليوم وما نعرفش شتي تغسلي الزهريه تاعك انت. واش دخلنا احنا في الزهريه تاعك انت كي تغسليها انت وتخرج في واحد ال parc تقعد ما نعرفش هو شكون هي يخزق لك القناة تاعك انت من اساسه. هيا فاهميني، ريبيكا كي تخرج ريبيكا تضحك، on aime bien ريبيكا parce que ضحكنا، voilà، عندها bon cœur. يعني كي جاي يعني تكلاشي ريبيكا تقول لي مش مليحة وخامجه، وانت زعما نظيفة انت. كي كون جيتي تعرفي vraiment الاسلام vraiment، ما تهضري في ريبيكا، ما تهضري في واحدة اخرى. Surtout ريبيكا ما قالت لك يعني راني لابسه الحجاب لي راني je sais pas quoi، يعني تهضر يعني خرج ربي عريان يكسيها، ماهيش قاعدة تنافق في الناس. Donc انت تاع الزهريه هذيك وتاع لابسه الحجاب وتصلي من عرفش هو قال الله وقال الرسول، ومن بعد تخرجي ديري الفيديوهات، شوفوا كيفاه نماكيو، شوفوا كيفاه نديرو، شوفوا كيفاه الماكياج، شوفوا كيفاه نديرو les sourcils تاعنا، شوفوا. En tout cas كل كذب في الكذب، c'est tout، voilà. Bon، نخليكم حبابي حباباتي. Ce soir ان شاء الله ولا demain، si je suis pas fatiguée، mais si ما رقدتش بكري ندير لكم live. Si لكن رقدت بكري، je suis fatiguée tout، سمحوا لي، c'est tout. نحبك بزاف، نموت عليك. Gros bisous de partout، allez، ciao.